هذه الاستقالة. مشاهدينا الكرام تعالوا معي لنتابع. الضغط الجماهيري ان شاء الله يكون من صالحنا، يعني احنا الجمهور إلنا، يعني احنا ابناء النادي وكنا مساهمين في انجازات النادي على مر التاريخ، يعني فلهذا انا متاكد انه الجماهير راح تتفهم وجودنا اليوم بنادي الزرع. عندنا ثقه بنفسنا وعندنا ثقه باللاعبين الموجودين، اكو مجموعه متميزه من اللاعبين داخل الفريق. اكو نقص ببعض المراكز اكيد، يعني تعرف يعني غياب مهند، انتقال بعض اللاعبين، ما كان تعويضهم بالمستوى المطلوب، لكن الموجودين هم كلهم ان شاء الله خير وبركه. اكو اضافات حتكون اضافات بسيطه من اجل يعني النهوض ورفع مستوى الفريق للمستوى اللي يليق باسم نادي الزراعه وتاريخ نادي الزراعه. المجموعه الموجوده تعرف قسم كبير من اللاعبين لحد الان ما التحق بالفريق، يعني قسم منهم مع المنتخب الوطني وقسم في اجازه يعني بالاتفاق مع الاداره، لكن اللي موجودين يعني بصراحه اشعر انه اكو تفاعل. العمل اللي نقدم لهم اياه احنا يعني اكيد يختلف، لان كل مدرب له سياسه وله ثقافته وعنده خططه والاستراتيجيات اللي هو مؤمن بها. ان شاء الله يعني حيشوفون هم من خلال العمل، وعندما يلمسون التغيير راح تكون ان شاء الله ثقتهم اكثر بنفسهم وبالامور اللي والجوانب الفنيه اللي بدنا نعطيهم اياها احنا. بصراحه تغير بس الهيد كوتش المدير الفني للفريق اللي هو كابتن ثار. الولد هم مشتغلين من السنه الماضيه، اذا كان ابراهيم عبد نادر وكان باسم العيبي هم متواجدين واحنا متفاهمين يعني كمساعدين يعني بالنسبه للمدرب الاول، وعليه هي امور تحدث يعني بالنسبه لفريق هو بطل دوري. هنا بهذا الموسم صارت اختلافات جذريه بالنسبه للفريق، من ضمنها يعني عندنا كان بالخط الامامي 5 مهاجمين كانوا السنه الماضيه كلهم على مستويات عاليه بدون اصابات. هاي السنه فقدنا واحد من العناصر المهمه اللي هو مهند عبد الرحيم في احترافه مع النصر الاماراتي، مضاف الى ذلك اصابه لؤي صلاح، وايضا اصابه جاسم محمد اللاعب الشاب المهاجم. يعني بقى لك بس على عبد الزهره وحيدر حسين من ال5 مهاجمين اللي موجودين، وعلينا نتعامل وفق المنظور يعني بالنسبه لنا اللاعبين. احتمالات كبيره بانه تعرف انت كابتن عصام حمد من مدربين الشباب الاكفاء، وايضا قريب على فكر اللاعبين، ان شاء الله يهضمون استراتيجيته الفكريه بالتدريب ويكونون قريبين عليه في سبيل بانه نطمح الى مستويات اعلى. ان شاء الله كمتغيرات قادمه بالمرحله الثانيه نحاول بانه نوجدها، وايضا النقصات اللي تحدث بالفريق نعالجها بالمستقبل. احنا طبعا السنه الماضيه هم افتقدنا الى موضوع ثاني، مساله الاحتراف، كنا نلعب 3 محترفين داخل الملعب، هاي السنه محترفين 2 ودا تصير بحاله تناوب تعرف انت بين الاظهره اليمنى واليسرى والارتكاز اللي موجودين عندنا. يعني حتى اقترحت بانه لو يصيرون 3 يلعبون داخل الملعب، يا اما يكون المحترف الثالث يكون على مصطبه الاحتياط ويبدل بمحترف.